اصابع العسل اولا عويدات مقرمشين. هنا غنحتاج واحد نص كيلو ديال الدقيق غنغربلو، يكون نوعية جيدة. غندير واحد الحفيره في الوسط ونضيف معلقه كبيرة ديال الخميره، انا درت معلقه كبيرة على حساب البرد. دابا غنضيف لها واحد شوية ديال الماء دافي، وغنضيف واحد 4 المعالق ديال العسل اولا 4 كاس ديال العسل. المعالق من طبيعة الحال يكونوا كبار. صافي، وغنرش شوية ديال الملحة من الجناب، وغنضيف نص كاس ديال الزيت، انا درت رومية، نتوما تقدروا ديروا البلدية. صافي، وغنعجن العجينة ديالي بالماء دافي عادي. انا كندير في الماء وكنعجن العجينة، كتبغي تدليك ندلكها تنحصل على واحد العجينة رطبه. صافي، غنديرها باش ترتاح، نحطها باش ترتاح وتخمر، غنغطي عليها. صافي، هنا من بعد ما خمرات هانتوما كما كتشوفوا غنقسمها على جوج، نخدم النص الاول والنص الثاني نخبيه بواحد البلاستيكه باش ما يديرش ليا ديك القشرة. هانتوما كما غتشوفوا غنسرحها، ما نحتاجش نرش، يعني ما نحتاجش نرش الدقيق، العجينة ما كتلصق ما والو. صافي، غنحيد ليها دوك الجوانب ديالها ونقادها صبيعات ونحربلها. هنا السر ديالهم في الطياب، يعني من نكونوا كنطيبوهم نقصوا العافية، نطيبوهم الطياب ديال الصابلي على عافية مهيله باش يجيونا مقرمشين ومحمرين. صافي، نحربلوهم نقادهم قياس واحد ونستفهم في الطاوه، نخليهم يرتاحوا وندهنهم بالبيض، يعني درت بيض كامل، وغنرشهم بالجنجلان. انا غنكثر لهم هنا الجنجلان باش ينسمهم، نتوما تقدروا تزيدوا في العجينة الفاني. صافي، نخليهم يرتاحوا وندخلهم الفران يطيبوا. ها هما من بعد ما طابوا كما كتشوفوا كيجي الشكل ديالهم رائع ومقرمشين. بالصحة والراحة.